مساء الخير، مساء النور، مساء الورد على الحبايب الحلوين. كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ معكم صباح اليوبي شانيل. اليوم جيت نقدم معكم الشنيك اقتصادي وكيجي غزال، اللي عندها الوليدات صغار، الفطور، les goûters، غزال كيجي. تبعوا معايا. عندنا نص كيلو ديال الطحين وبيضه ونص كاس ديال الزيت ومعلقة ديال الخميره فورية والملحه على حساب الذوق. عندنا هنا 3 ديال المعالق ديال سنيده عامرين. كيجي غزال البنات، غزال، غير جربوه وردوا عليا وكتبوا لي في ال commentaire كيفاش جاكم. وكنخلطوا بيدينا، مازال ما كنديروش الماء حتى كيتخلطوا لنا المكونات كاملين. دابا غنديروا مية دافيه شوية بشوية حتى كتجمع لنا العجينة كيف بغيناها. هذه راها دعاء بنتي اللي كتصايبوها البنات، ماشي انا. دويعه هادي، دعيو معاها، راه كيعجبها هادشي د الكوزينة والحلويات، عندها مع هادشي. ها العجينة ديالنا تجمعات البنات. نخليوها ترتاح، نغطيوها بميكا ونخليوها ترتاح. كنخليوها البنات 15 دقيقة ترتاح، عاد كنرجعوا لها. بعد ما ارتاحت العجينة كنطلقوها دابا شويش باش كيخرج ديك الهواء منها. ايوا كنبداو نصوبوها بالدلاك. ساهله يا البنات، ساهله وكيجي غزال، كيجي بنين. جربوه وردوا عليا. هي تبارك الله عليها كل نهار كتصايب حاجة، عندها الهواية ديال الكوزينة. دابا كنبداو نديرو الزبدة. العجينة ديالنا هي طلقات البنات. عندنا الزبدة دايبه، كنبداو ندهنو شوية بشوية. شوفوا تبارك الله العجينة طلقات غزاله، كيجي زوين. الوليدات في الدار، الضياف، تبارك الله كيخرج الصلاة على النبي وساهل. كندهنو مزيان العجين ديالنا باش كيجي هشيش. الزبدة اصلا كتجيب الحاجة هشيشه، اي حاجة فيها الزبدة كتجي هشيشه، مسمان، اي حاجة. غنقطعوها هانتوما البنات على 6 ديال الطروفه غتقطع. كنبقاو معاها غير بشوية، اصلا العجينة مساعدة رطبه. كيجي البنات روعه روعه صراحة، كيجي غزال. كنديرو وحده على وحده، كنبقاو هكا ماشيين هكا. من بعد ما جمعناهم البنات غنديروهم في ميكا ونخلي العجينة ترتاح 10 ديال الدقائق باش كيجي مورق، باش ملي كيطيب كيجي مورق، كيجي هشيش غزال. البنات العجينة هي ارتاحت. احنا طلقناها، بعد ما طلقناها كنديروا المربى. انا عندي المربى ديال التشين déjà عندي في ال congélateur، وكل واحد وشنو كيبغي يصايب فيها. كاين اللي كيدير الشكلاط، كاين اللي كيدير ال confiture، كل واحد واش كيدير. انا عندي المربى ديال التشين، كتجي حتى هي زوينة وفيها واحد النكهة غزاله ديال التشين، كتجي زويونه. كنحاولوا البنات نوزعوا على الاطراف كاملين باش كتجي عامرة. وحنا غير كنشاركوا معكم البنات، خيركم في داركم، سمحوا لنا حنا كنبغيو نشاركوا معكم وصافي، وكتعاونونا بال abonné. ما كل واحد كيعرف يدير الشغال وكلشي. دابا في هذا الوقت هذا راه ما كاينش اللي ما كيعرفش، تبارك الله، صلاة على النبي. خيركم في داركم، سمحوا لنا. كنطويوها بهذه الطريقة، كنجمعوها بهذه الطريقة هذه. كتجي من الداخل تبارك الله، ملي كطيب كيجي مورق غزال من الداخل. ساهله البنات، انا كنهضر مع البنيتات اللي بحال بنتي دابا اللي كتصايب. اما الصلاة على النبي العيالات وديك الشيء راه كلشي كيعرف يصوب في هذا الوقت هذا. الله يخلي لكم صحيحتكم والهلا يخطيكم. البنات دهنا الطبسيل ديال الفران بالزيت، درنا هاد الكاغيط ال glacé. كنجيبو واحد الخيط وكنبقاو نقطعو به هكا. ها نتوما كنقطعو الشنيك، كنقطعوه بهاد الطريقة. شتي كيفاش كيتقطع؟ عملية سهلة. التقطاع ديالو كيجي ساهل. كنجيبو خيط عادي وكنقطعوه به، كتستمروا هكا. هانتوما عملية جد بسيطة وسهلة. شتي كي كيجي؟ العجينة تبارك الله غزاله، العجينة طالقه راسها، يعني مساعدة العجينة. باش كتخليوها ترتاح كتساعدكم، شنو ما بغيتو ديروا بها كتصوبوها كيف ما عجبكم. كيجي بنين البنات، كيجي مورق بحال الشكل اللي كناخذوه من المخبزات الزنقة، كيجي بحالو ما كاينش الفرق. ولكن السر في الزبدة هي اللي كتعطيها التوريقه هذه. كل ما كثرتوا له الزبدة كيتورق وكيعطيكم الطعم كيف ما بغيتو تخدموه. ها هو وجد، شوفوا كيف جاية البنات وردوا عليا. وكنشكركم البنات، كنشكركم على المتابعة ديالكم، وكنشكر البنات بزاف اللي هضروا معايا في الواتساب في الخاص، وكنشكر البنات اللي كيكتبوا ليا commentaire داخل المغرب وخارج المغرب. وشكرا لكم والهلا يخطاكم علينا. البنات ما تنساونيش من les likes، اشتراك في القناة البنات باش يوصلكم كل جديد ديالي، فضلا وليس امرا. هانتوما تبارك الله شوفوا كيجي هشيش غزال. هانتوما تبارك الله على بنتي دعاء، الله يحفظ لكم حتى نتوما بنيتاتكم. البنات كنتمنى الفيديو يعجبكم، وشكرا لكم البنات. ما تنساونيش من les likes، اشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد ديالي. شكرا لكم والهلا يخطيكم. سلامه.